النهارده يا جماعه بقى قلنا نعمل شويه مسقعه كده. طبعا مسقعه كده على الاكل، يعني على الغدا حاجه خفيفه. اللحمه المفرومه، بطاطس اهي، ورز مخلل. غيرنا بقى المحشي شويه، تخنا كتير قوي، كل شويه عايزه محشي محشي. ادعوا لي بقى اخف بالمحشي شويه. الف هنا عليكم، الف هنا عليكم. حاجه بسيطه تسلموا لي، وبألف هنا عليكم. يا رب كل حاجه تعجبكم، يا رب كل حاجه تعجبكم. والبطاطس دي حلوه قوي، طعمها مرمله وجميله. بس غاليه، كل حاجه غاليه. بتنجان رخيص عشان الزيت، بتنجان ب5. كل سنه وانتم طيبين وبحب الله متجمعين. الف هنا عليكم، الف هنا عليكم، الف هنا عليكم.